نتكلموا على هذا ترميم المقر. شوف شكيب خليل انا عندي الملف كامل، قريته ونعرفه مليح. ملف شكيب خليل، شكيب خليل كانت عنده سله مهملات، حاشاكم، ب 30 ألف دولار. سلة مهملات. يعني كانت عنده قلم 100 ألف دولار، سبحان الله. هذا تصيبوا تاع BRC سله مهملات ب 30 ألف دينار، ب 30 ألف دولار، يعني ما يعادل 300 مليون. واش من فيها سله المهملات هذه اللي كانت عنده؟ واش هذا القلم اللي كان لا. ما قيموناش كاع، شافونا حاشا كلاب عندهم، حاشا شافونا كلاب عندهم، خاطر حنا ما عندناش حق في الجزائر، ما عندناش كاع حق في الجزائر. كاين البلدان الاخرين كاع محلبين، كاع خيمانا، كاع خيمنا. شوفوا الجزائر كاع يلبسوا مليح. ونتكلموا على المهملات هذه اللي كانت عنده، واش هذا القلم اللي كان لا. ما قيموناش كاع، شافونا حاشا كلاب عندهم. تصيبوا تاع BRC سله مهملات ب 30 ألف دينار، ب 30 ألف دولار، يعني ما يعادل 300 مليون. واش من فيها سله المهملات، حاشاكم، ب 30 ألف دولار. سله مهملات. يعني كانت عنده قلم 100 ألف دولار، سبحان الله. هذا ترميم المقر. شوف شكيب خليل انا عندي الملف كامل، قريته ونعرفه مليح. ملف شكيب خليل، شكيب خليل كانت عنده سله.